السلام عليكم. كدايرين لاباس عليكم؟ تنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. معكم منوعات ام اسماء. ما تنسوش تشاركوا في القناه ديالي ودعموني باللايك ديالكم ولي زابوني وتفعيل الجرس باش دائما يبقى يوصلكم جديد. موضوعنا اليوم غنخدم معكم هذا الدرس، تيجي زوين وكيجي خفيف. هذا الدرس ديال العنكبوت، الاشكال ديالو وكيجي متقون، وكنتمنى ينال اعجابكم. انا ساليت لكم، غنبدا معكم كم اخر باش نوريكم كيفاش نخدموا. هادي الثوب، هاد الكم تنحبكو، تنتبتو بهاد الفنيتات ولا بالبرا. انا كان من الاحسن كنتبتو بالبرا. غنوريكم كيفاش نحبكو. تحبيك ساهل وبسيط ومصعيبش. غندير غرزة حشو وغنجي لحداها وندير غرزة حشو. تحبيك ساهل واي وحده تخدمو، وغنستمروا وحده حدا وحده. ما نحاولوش نكلفو باش ما تجيناش خدمه مكروفه. هذا هو الحبيك ديالنا. من بعد ما حبكناه غنوريكم كيفاش غنخدمو. نخرجو الخيط من العوينه باش ما يتسربش. دابا غنبدا معكم. غندير غرزة حشو وندير وحده، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10، 11، 12، 13. غندير 13 غرزة حشو. غادي ندير وحده، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة ديال السلسلات. غادي نخلي واحد، جوج، ثلاثة، ونجي هنا غرزة حشو الرابعة، ندير غرزة حشو وحده، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10، 11، 12، 13. غادي ندير وحده، جوج،
غندير 6 ديال السلسلة، 1 2 3 4 5 6، وغنخلي غرزة حشو، نخلي 1 2 3، نجي الرابعة هي هذه، وندير غرزة حشو ونستمر. نستمروا على هذه الخدمة تنساليو. من بعد ما ساليت هاد الدورة هذه تندير 13 غرزة حشو و6 ديال السلسلة، هادو 13 و6 ديال السلسلة هما اللي غادي نعمر. هادو 13 غرزة حشو و6 ديال السلسلة، 13 غرزة حشو و6 ديال السلسلة. دابا غنعمر هاد 6 ديال السلسلة، غادي نخلي غرزة حشو الاولى الثانية ونجي لهاد الفراغ ونعمر 1 عمود 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تحاولوا تسيروا ايديكم باش تجيكم الخدمه كروفه. 11 12 13. غادي نخلي العمود الاول والثاني ونجي للثالث وندير غرزه حشو. غنحسب بهذيك الوحده 2 3 4 5 6 7 8. دابا عندنا 8، بقاو لينا 2 8 غرزة حشو، وبقاو عندنا 2 حدا هاد الفراغ اللي غادي نعمرو أعمدة. غادي نلويو الخيط نجيو هنا ونديرو حدا نعمرو هاد 6 ديال السلسلة. خمسة 6 7. تحاولوا تزيروا 8 9 10 11 12 13. قد ما زقرتو قد ما يجي الدرس يجي مكروف وكيجي واقف. الا رخيتو الخدمه كيجي الدرس طايح وما كيجيش مزيان. دابا ملي درت 13 عمود غنخلي غرزة حشو الاولى والثانيه نجي الثالثه.
ندير وحدة، جوج، ثلاثة، وغادي نستمر حتى نسالي هاد الدور هذا. غنمشيو نعمرو بستة أعمدة و8 غرزة حشو. ملي ساليت معاكم الدرس هذا، عمرت هاد 6 سلسلات اللي خليت. دابا انا وصلت لهنا، السطر الثالث غيبقى واحد هو الاخر. دابا وصلت لهنا، انا غنوريكم كيفاش خدمت. انا هاد شويه خليت واحد جوجيت نوريكم كيفاش غنخدم. غندير وحده، جوج، ثلاثة ديال السلسلات، غادي نخلي غرزة حشو وحده، جوج، ونجي الثالثة ندير وحده، جوج، ثلاثة، ربعة. غيبقاو عندنا جوج، وحده، جوج، بقاو جوج من هنا وجوج من هنا. كانوا عندنا 8، غنخليو جوج من هنا وجوج من هنا، غيبقاو عندنا 4 الوسط. غندير وحده، جوج، ثلاثة ديال السلسلة، وغادي نخلي العمود الاول والثاني ونجي للثالث، ندير عمود، جوج، ثلاثة. دابا عندي 13 عمود هنا، غنقسمهم على 3 بحال هاد الشكل هذا، 1، 2، 3. غندير 3 سلسلات، ندير 3 ديال الأعمدة. هنا خليت جوج ديال الأعمدة، هنا غنخلي 3، وحده، جوج، 3. غنخلي العمود 1، 2، 3 ونجي للرابع وندير 3 ديال الأعمدة في غرزة واحدة. ندير وحده، جوج، 3، ونخلي العمود الاول والثاني والثالث ونجي للرابع. ديما نخلي 3 ديال الأعمدة، ندير 1، جوج، 3. هنا بقاو لي جوج ديال الأعمدة، هنايا جوج، وهنا بقاو 3، وهنا بقاو 3، وهنا بقاو جوج. دائما في الجناب كيبقاو جوج، هنا وهنا، وهنا وهنا تيبقاو 3. ندير 1، جوج، 3 ديال الأعمدة. غنخلي العمود الاول والثاني، غنخلي غرزة حشو الاولى والثانية ونجي للثالثة، هنا ندير وحده، جوج، 3، 4. كما قلت لكم عندي 8 ديال غرزة حشو، دابا بقاو عندي 4، حيت جوج من هنا وجوج من هنا. غنعاود معكم هذه، باقا لي وحده، جوج، 3 سلسلة. نخلي العمود الاول والثاني، نخلي بعدا جوج ديال غرزة حشو وجوج ديال الأعمدة هنا، 1، 2، ونجي للثالث وندير فيه 3 ديال الأعمدة في غرزة واحدة، جوج، 3. وندير وحده، جوج، 3 الأعمدة. نخلي العمود الاول والثاني والثالث ونجي للرابع
ندير 6 عفوا 3 ديال الأعمدة في غرزة واحدة، 2 3 ندير 3 ديال السلسلة ونجي للعمود الأول والثاني والثالث ونجي للرابع. دائما في هادو جوج كنخلي 3 ديال الأعمدة، وفي الجنب هنا وهنا تنخلي غير 3 غير جوج. هدا جوج 3 غنخلي 1 2 3 ديال السلسلة، وغادي نجي هنا نخلي جوج الأعمدة ونجي لهنا ندير 1 2 3 4. دابا غنجي نعمر هادو كاع السطر الاخر باش غنعمر، ونقدر هنا ما نخليش 4 نخليها 3. علاش؟ حيت هذه هي البديه ديال باش ما تجيناش مركبه. البديه باش بديت هنا كنخلي 4 هنا 4 غرزه حشو، هنا غنقدر نخلي 3 ولكن 4 ما يجاونيش غنخلي غير 3. دابا الحساب دائما تيكون مقاد، ولكن في الزاويه ديال الحساب تيكون ناقص ولا زيد. دابا غنلوي وغادي نجي غنعمر هادو سلسلات 1 2 3 4. انا ما كنحسبش شحال غنعمر، المهم الخدمه تجيني متقونه وتجيني واقفه، حيت لما عمرتيهمش مزيان غتجي الخدمه ناقصه، ما غاديش واقف في الدرس ديالنا. ما كنحسبش شحال غيزوج، تنخدم تنعمر الاولى كنشوفها كي جاتني صافي وكنستمر. المهم عندي هنا 2 4 عندي 8 غنعمر 9. غادي نجي العمود الوسطاني وندير غرزه حشو. هنا عمرت ب9 جاوني 9 جاوني انا مزيانين. على حساب كاين اللي يعمر على حساب ايدك، كاين اللي الايد تكون الايد مرخوفه يقدر ما يدير 9، يقدر يدير 7. انا عندي خدمه شويه مزيره على حساب ايدي درت 9. غنجي لهنا ندير 1 2 3 4 5 6 7 8 9 جاوني هما هادوك. يلاه جاتني عامره، وغنجي لهاد 3 ديال الاعمده نجي الوسط ديالهم هنا ندير غرزه حشو. وغادي نجي نلوي ونجي تاني نعمر هاد الفراغ 1 2 3 الا مشى لك الراس تاع الكروشي ديال الخيط ما تيبقاش يبغي يتشد. 3 غنبقى نعمر ب9. انا جاوني 9 مزيانين، نتوما جاوكم 9 ديروا 9. المهم تجيكم الخدمه واقفه، جاوكم قل على حساب ايديكم الا كانت مرخوفه ديروا 7 ديروا. المهم يكون على حساب باش تعمر هاد العين هادي هاد السلسلات ما يبقاوش خاويين. دا 2 3 هنا عندي 9. غادي نجي للوسط ديال هاد الاعمده ونجمع غرزه حشو. غادي نجي نلوي ملي درت غرزه حشو هنا غادي نعمر باقي هاد الاخيره ديال هاد الدرس ديالكم هذا. ندير 2 3 4 5 6
7 8 انا جاني هو هذا درت عمرت في 9. نتوما الا جاكم شويه الدرس مرخي تقدروا تنقصوا من هادو ل 9 ديروا 7. الا جا كانت ايديكم مطلوقه تقدروا ديروا 7 باش يجيكم ما يجيكمش ثاني مجموع بزاف. غادي نجي لهادوك 4 ديال الاعمده ديال غرزه حشو، وغنجي الوسط ديالهم وغادي ندير غرزه حشو باش نجمع هنا. حطوا فهمتوني قلت لكم الا كان جاكم الدرس مراكب قريب من بعضياتو ديروا غير 7، ما تعمروش ب9، عمروا ب8 على حساب ايديكم باش ما يجيكمش الدرس مراكب وما يجيكمش في نفس الوقت مرخي وما يجيش واقف. المهم انا جاني على 9 جاني مزيان. غنزيد معكم واحده اخرى، غادي نجي دوك الربعه ندير فيهم غرزه حشو ما بين هذه وهذه. غنجي عاوتاني غنبدا نعمر في الثانيه هي هذه، ندير وحده غندير غير غرزه حشو بيناتهم وغنستمر. غنجي نعمرها 2 3 4 5 6 7 8 9. غادي نجي لهاد هنا الوسط ديال هاد الاعمده ونجمع غرزه حشو. غادي لوين نجي ندير وحده 2 3 4 كلهم كيعبروا نفس الحساب. الا عمرتي ب7 تبقاي تعمري ب7، الا عمرتي حيت هما فيهم 3 السلسله كلهم يعمروا بحال. هاد الخيط تاعو فيه الصداع، البوبينات كيبقاو يتقرقبوا صافي. وغتستمروا. دابا وريت لكم فهمتوا كيفاش غتستمروا. الا جاكم الدرس مراكب بزاف حاولوا تنقصوا، ما ديروش هاد 9 كلهم وغنستمروا. دابا وريت لكم حدا كضرب غرزه حشو بينات هادو دوك الربعه وكتستمروا كتساليو الدرس كامل. وهاد الدرس ديالي بعد ما ساليته كيجي زوين، تيجي متقون على هذا الشكل هذا. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم الفيديو شاركوا في القناه ديالي وخليتكم في امان الله.